magnifique, vraiment magnifique. عرفتي parmi les choses اللي تعجبوني في كندا انا اونيتمون هي هاد الوقيته ملي تيطيح الثلج. عرفتي تكون لا طومبيراتور زوينه ما تيكونش البرد، عاد واحد الاحساس سبيسيال. او ميم طون الصراحه هاد الاحساس هذا تزاد ولا تيعجبني دو بلوس اون بلوس غراس ا سا. كنا احنا فيك نمشي كتجري كتحبو تعلمتي تمشي تعلمتي تمشي تعلمتي تمشي تعلمتي تمشي. لي سبور ديفير عندهم واحد لامباكت فريمون تري بوزيتيف اللي كيفاش انت تتشوف وتتعيش ليفير في كندا. صافي دابا تقريبا واحد 3 سنين وانا تندير سنوبورد اي وصلت واحد النيفو وليت جاءت ان الثلج بحال هكا يطيح، جاءت ان تكون لا بودروز باش نمشي للستاسيون دو سكي. دونك جي décidé de faire une vidéo. C'est suite à une demande. Mes amis me voyaient souvent faire un peu de snowboard. Ils me posaient des questions. كيفاش تشري لا بلانش، كيفاش دير، واش صعيب، واش هذا، واش كاينين دي ريسك. المهم انا غادي نحاول ندير واحد لا فيديو. تو دابور غادي نوريكم كيفاش تشريو الماتيريال ديالكم، وبان الماتيريال راه ماهي با اوسي شير كو سا، مي اوسي هادوك لي بروميير زيتاب باش ديروا دي سنوبورد. il est certain que ما كاينش غير سنوبورد، كاين الراكيت، كاين سكي، مي اون توكا دو ما بار غادي نوريكم هذاك الشيء اللي انا تعلمته بوندون هاد لي 3 سيزون. هاد لي زاليمون اللي غادي نقول لكم كلهم ضروريين، يعني ما يمكنش تنقص حاجه ولا تقول غادي نقضي غير بشي حاجه، باسكو لي كونسيكونس الا مشيتو بشي حاجه ناقصه يقدروا يكونوا غادي زعما تنفروا من هاد لا ديسيبلين. دونك اول حاجه هي لا بلانش. دونك لا بلانش فوالا elle doit être في هاد النيفو هذا بالنسبه لكم. بالنسبه لان ديبيوتون سي سا كي لوي فو. ما تحاولش تقلب على دوطخ اون فا دير كاركتيرستيك في لا بلانش، مي جينيرالمون لا فورم ديالها تكون عاديه، تكون عندها غير النيفو بحال هكا. الحاجه اللي نقدر نوصيكم عليها هي انها خصها تكون سيغي، يعني واخا لا شريتوها نتوما قديمه ديوها دير السيغاج، ولكن سكي اونكور بلو زعما امبورطون هو لي غيزاج، بحال تيمضيو الجناب ديال لا بلونش بحال الموس. سي تري امبورطون في الاول. علاش؟ لانه هو الفران ديالك. دونك الا كانت لا بلونش بيان ايغيزي راح غيمكن لك تكونترولي لا بلونش ديالك سورتو في الاول. الا مشيتي بها وقلتي غير انا غادي نقضي وانا غادي ندير، غادي تمشي تبقى غير تطيح، تمشي تطيح. هو ماشي هذا اللي غادي زعما اللي نقدر ننصحكم به. دونك ملي تشريو لا بلونش اللي تكون عندها النيفو بحال هكا تقريبا بالنسبه للكور ديالكم ولاد ولا بنات، لا بلونش خاصك دير ليها من ناحيه الاهميه. اول حاجه لي غيزاج تري امبورطون لانه هو اللي تيفراني لك. اما باغ كونطخ لاسيغ تقدر تصبر واحد شويه عاد دير لاسيغ، لان لاسيغ عندها علاقه بلا فيتاس، وفي الاول ما عندك ما دير بلا فيتاس. من بعد كاين بتيت هنا لا فيكساسيون. Donc la fixation, la fixation, qu'est-ce qu'elle permet de faire? Elle attacher le kerjlik de façon, on va dire, stable la planche. La fixation, elle a دور مهم لأنها plus elle est rigide, plus tu vas contrôler ta planche. حيت مهم أن لا بلانش رجليك ما تكونش تلعب فوق لا بلانش، sinon ما غاديش تكونتروليها كما بغيتي. شنو تنفيريفي؟ اونيتمون يا با كاين تنعرف انا شي وحدين اللي تيديروا سنوبورد دوبي دي زاني وعندهم دي زاتاش اللي قدام. ليسونسيال انا بور موا تكون لاطاش ستابيليزي الكرجليك دو فاسون هذا سوليد، ويمكن ليها وخاصها تحل دغيا
يعني انت ملي تبغي دير تطلع للتيليسياج خاص ابسوليومون تبقى تحيد لا بلونش ديالك باش تركب في التيليسياج، يعني خاص غير دير لها بحال هكا تحيد ما تكونش قاصحه فهمتي. دونك طاك بحال هكا تتحيد. دونك هذا بالنسبه للفيكساسيون. كيفاش نفيكسي لا بلونش ديالي من بعد ملي غتكون بيان سور غتوصل الوقيته اللي غتكون عندك لا بلونش ديالك غادي تلاحظ بان لي فيكساسيون عندهم واحد ريغلاج بحال الدرجات بحال ان اونغل ديغري. انا كنت سوجير دابخي اللي تحسيت به ان الفيكساسيون تكون 15. علاش؟ باش تكون بحال الوقفه عاديه مرتاح. يمكن بتات انا باقي ما وصلتش للنيفو انني ندير زوايا وحدين اخرين، ولكن بالنسبه لي انا 15 سي ليديال. دونك رجليا مرتاحه، ركبيه مرتاحين، والفخيناج بحال هكا، لان الفخيناج تديروه هكا والفخيناج تديروه بالجهه الاخرى هكا. المهم اللي تنستعمل انا بزاف واللي سورتو في الديبي هو هذا الفخيناج ديال هكا، يعني رجليا بهذاك لونغل ديال 15 هذا. وهاد لابارتي هادي ما الله يخليكم ما تشوفوها حتى تكون عندك اون بلونش، لانك ما غاديش تقدر تفهمها هكا دو فاسون بطريقه مجرده بحال هكا. من بعد كاين عندي الكاسك est quelque chose de vraiment très important. Très important لانه اي واحد غيقدر يطيح، ما يمكنش ما يطيحش. الا ما طحتيش ما غاديش تتعلم. طحت بزاف د المرات، لا انا لا صحابي اللي تا هما كانوا دي ديبيتون كوم موا. دونك الكاسك خاصو يكون سخون وخاصو يكون على لاطاي ديال راسك، يعني ملي تمشي في راسك ما تيلعبش داخل مزيان كونفورتابل، ويكون ايديالمون يكون بحال هكا مبطن فيه سافليه باش لانه فوزالي السونتير راه هنايا دير سنوبورد مثلا في الكيبيك في كندا راه البرد. من بعد غيخصك دي لونات. انا لي لونات اللي عندي هنايا لا كولور ديالهم براتيكمون ترونسبارونت او لا عاطين للصفر، تو سامبلومون باسكو انا تيمشي بالليل بزاف. هذوك اللي تيكون عندهم واحد بحال لي لونات دو سوليي فيهم ريفليكسيون سوا اورانج ولا فيوليت ولا غير ولا غري، هذوك تيكونوا بزاف تيستعملوا بالنهار. انا علاش نمشي بالليل؟ تري سامبل باسكو لو باس ديال الليل والوقت ما تيسمح، لو باس ديال الليل رخيص والوقت ديالي ما تيسمحش لي انني نمشي وسط لا سيمين. من بعد كاين لي شوسور، بزاف ديال لي شوسور تلقاهم تيتباعوا سواء فيلاج دي فالور تنسميها انا قريه الكنوز او لا كيجيجي. خصو ودابا صافا واحد القضيه مهمه ولي ديبيوتون تقدروا تميكو ماشي مشكل، ولكن الي بريفيرابل انه الصباط ديالك يكون ريجيد tout en étant confortable. خصو يكون كونفورتابل مي ريجيد. عقلوا شي لا ريجيديتي هي اللي تتمكنك انك تكونترولي لا بلونش ديالك كيفاش بغيتي، هي اللي تتمكنك تفراني تدير لي فيراج ديالك. و ما فيها باس في الاول حتى ما كانش هذاك الصباط اون فادير توب، مي اونيتمون انا تلقاهم بزاف دي مارك بحال بورتون بحال اوني تلقاهم سور كيجيجي موجودين. خذوا ديما لاطاي ديالكم وباش يمكن لكم تكونوا كونفورتابل، لانه مي غادي تمشي دير سنوبورد بوندون 2 اور ولا 1 اور دمي مينيموم. انا مينيموم 1 اور دمي. انا ما تمشيش ندير انايا السنوبورد نمشي على الساعه، لان كاع لي ستاسيون دو سكي راه ما قرابش. دونك الا بغيت نمشي خاصني اون موان 45 مينوت الا بغيت نمشي لسان برونو، و 1 اور الا بغيت نمشي لبرومون ولا سان سوفور. دونك لي ستاسيون ما قرابش، ما يمكنش نمشي نضرب انا ساعه ديال الطريق باش نمشي غير rien que pour une demi-heure. Donc à partir de 1 heure et demie. Cela dit, خاص الصباط يكون كونفورتابل. اي دونك الصباط خاصو يكون كونفورتابل باش نقدر نبقى تو لون ديال هذاك لو تريب اولا هذيك الوقيته اللي غادي ندوز تما في ستاسيون دو سكي. من بعد بيان سور خاصكم ان ساك، الساك اللي غادي تجمع فيه كلشي، لانه باش حتى ما كنتي في الطوموبيله ديالك اولا غادي مع شي واحد صاحبك داك الثلج اللي تيكون في لابلونش يبقى وسط الساك، وباش يجمع لك كاع المسائل ديالك. بزاف تنشوفهم تيمشيو دي فوا يديروا في ستاسيون دو سكي لابسين سروال ديال الجين ولابسين دي غون ديال الصوف ولابسين واحد لا بدون
اللي ماشي ديال سميتو ديال سنوبورد ولا ديال السكي، ماشي امبيرميابل، ولا حتى هذيك الامبيرميابيليتي ديالها الي ليميتي. تنصحهم تنقول لهم انا الا بغيتو تمشيو ديروا بغيتو تعلموا بور كو فوز ايي دو بليزير il vous faut تكون لبسه زوينه سخونه، حيت راه كيما تنقول لك الا خديتي الصباط ماشي كونفورطابل ولا خديتي اللبسه غير قديتي قلت انا غادي نمشي غنقضي غادي ندير، راه بحال الا تتمشيو باش وهذاك البرد غادي يكرهكم في هذيك لا ديسيبلين. الا بغيتوا انكم تمشيو وتعجبكم لا ديسيبلين اي كو فوز ايي دو بليزير، خص اللبسه تكون بارفيتمون ديال ليفير. والله ما كاينه غاليه، ان بلان دو فوا تلقى لبسات كاملين $50. دونك انا غادي نحاول نقول لكم شنو هما باش تعرفوا مثلا اللبسه ديال السكي مزيانه. تو دابور انا اول حاجه اون فيست بلوتو تنشوف هاد ليليمون هذا اللي هنا، هاد لا بارتي هادي تتبين لي بانه راه هذا مديور للسكي باش لا تحتي بلاش لا تحتي هاد بحال اون واحد لا باغوا تتخلي بان الثلج ما يدخلش لك مع حوايجك. وكاينين سورتو هادو اللي تيلصقوا مع السروال كومسا بحال تيولي الجاكيطه والسروال تيوليو زعما تيوليو بارتي وحده، تيولي يونيفورم واحد ملاصق. هاد لا بارتي اللي هنا اللي تندير فيها لا كارت باش ملي تكون دايز من في لا ستاسيون باش تطلع في هذاك التيليسياج يسوفي انك تدوزها بلا ما تجبد لا كارت ديالك تيديتيكتيك بانك راك تو بايي اي تو باس. حاجه اخرى اوسي ا فيريفي هاد لي زيتيكيت تتقرا فيهم دي زانفورماسيون سور لا à quel point la veste elle est imperméable. تلقى 10K 15K ça veut dire qu'elle est très étanche ما تدوش الماء فهمتي. و دوزيام اليمون اوسي هو لا شالور، يعني تقدر تلقاها تري شود موينمون شود ولا با شود دو تو. سان برونو كاينه واحد لا بارتي ديال لي ديبيوتون، دونك ديال التعلام ساهله با بزوان خذوا وقتكم فيها باسكو اون فوا غادي تعلموا vous allez avoir du plaisir. Maintenant كيفاش انا جو vais me mettre dans la peau de quelqu'un اللي ما عمرو ما بدا. دونك ركبت هذا الرجل، غنركب هذا الرجل دونك على حسب لاطاش اللي عندك. انا ديالي تيتسد من اللور مي لا ماجور بارتي ديال لي زاتاش تيتسدو من القدام. دونك ها انت ايماجينو سديتي لاطاش فوالا. دونك نورمالمون تو اي supposé être prêt. دونك تا دابا واجد. لا بلانش الا درتي لها بحال هكا تو فرين، الا طلقتيها تتمشي ليك. هادي هو لو سكري ديال الديبار ديال الاول، لانه في الاول ما غنقلبوش على انك تمشي تري فيت، مي غنقلبوا على انك تكونترولي. وهذا هو لو سكري ديال السنوبورد. الا تعلمتي انك تكونترولي لا بلانش ديالك لو ريست فا فينير، خذ غير وقتك. وكم جي دي في لا بروميير بارتي ديال لا فيديو عطي لراسك او مو واحد لا 4 سيونس. ابارتير دو 4 سيونس عاد يمكن لك تسافوري، وهذيك الساعه غادي تسافوري بلينمون. دونك انا عندي الفران هو هذا، غنحاول نطلق ولا يعاوني مثلا شي واحد ونبقى بحال هكا.
سي سور كيخصك واحد المينيموم دو بونت. داكشي علاش مثلا في سان برونو كاينه واحد البليس ديال التعلام الي جوست توب. انا اونيتمون تنكونسيي زعما لي ديبيوتون انهم ياخذوا سباس ديال سان برونو. تا فريمون زوين مي توتفوا انا جو بريفير سان برونو ديال التعلام هو اللي تعلمت فيه. دونك فوالا كاين واحد شويه ديال لا بونت تنسبق هاد الرجل تنسبق عاد تمشي لهاد الرجل. هاد لا تكنيك انا صراحه انا كل واحد كيسميها لا بانان، كاين اللي تيسميها لا فوي مورت. المهم سي كوم سا تنبقى غادي نفراني ونمشي عاوتاني بهاد الرجل. كيفاش نفراني؟ تنرجع تندفع قدامي تنمشي بحال هكا صافي عرفتي رجليك غادي يضروك غادي يموتوا. ولكن سي دو سبور بحال تديروا الكارديو بحال تتحرقوا لي كالوري. تاك عاوتاني تمشي للجهه الاخرى. هذا او موان عطيو راسكم بحال دابا واحد دو سيونس بحال هكا. ماتنون نيفو 2 غنولي نحاول لا بلونش ديالي تمشي شويه بحال هكا، ما نبقاش نمشي ديك الساعه يولي عندي اختاريت واش اليمين ولا اليسار. غنولي نمشي بحال هكا ونحاول نمشي ونفراني افيك بلوس دو فيتاس بيسون ما نطيحش. ما فيها حتى باس، راه غادي نطيح وغادي نوض. تمشي بحال هكا نفراني، نمشي بحال هكا نفراني. كلشي تيتلعب بالقدام، القدام ديالي هما اللي تيفرانيو. وباش نمشي تنطلق هاد الرجل تتمشي عاوتاني لا ميم شوز صافي بحال هكا. انا راه سي السكري ديال الديبي. بيان سور ما تبقاوش توت فوت فيك بحال هكا، ولكن او موان اون دو سيونس غادي تدوزوها غير هكا. لي موسكل ديالكم ديال رجلكم غادي يضروكم سيغتينمون باسكو داك لو فري il est fatigant. ولكن بون بلوس vous allez pratiquer وغادي تزاد لكم النيفو غتولي ترتاحوا بلوس سور فو كويس. نيفو 2 تيشبه النيفو 1 ولكن فيه واحد لا ديفيرونس سي كو ما غنبقاش نمشي الجوج ديال الجناب، غادي نمشي الجنب واحد. غنمشي بحال هكا دونك غادي نمشي بحال هكا ونرجع، غادي نمشي بحال هكا ونرجع. تو سو جو او نيفو دي هانش. دونك لي هانش هما اللي تيدفعوا ونفراني. فوالا. دونك جيسبر كو لا فيديو ديال اليوم تكون عجبتكم. et puis j'espère du fond du cœur انه بزاف ديال المغاربه بزاف ديال لي ماغريبان اون جينيرال الجيريان تونيزيان جيسبر كو انهم ياخذوا هاد لا ديسيبلين ويتعلموا ليها ويديروا لي سبور ديفير باسكو تتهرس واحد 50% ديال هذاك لو ستريس وهذاك المشاكل ديبرسيون اللي بيتيت تقدر تجي à cause de l'hiver et à cause du froid. والله العظيم faites-moi confiance, en tout cas moi ça a marché sur moi. Essayez, n'hésitez pas. جوج ثلاثة شحال من ليستا نطبع صبرا بيبي غنسوق غنجي نهزك ونجري نشري لك بالاس كيبري مي مادري الو حري وي كلاشاوك تاني سكي هادو مالهم وانا مالي نشط مع الشراني سير قول ليهم شكرا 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 سير قول ليهم شكرا